أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ما شاء الله. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. ما شاء الله. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به. ما شاء الله. ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. ما شاء الله. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. ما شاء الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما شاء الله. صدق الله العظيم. ما شاء الله.